بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. تحية طيبة لجميع الطلبة والطالبات، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد. إن شاء الله نحاولوا نخدموا في هذا التمرين. دائما يعني في السيري ديال الفونكسيون ديال الدوموند عندنا سوا une entreprise A laquelle s'adresse une demande collective donne l'expression est donnée par la fonction suivante. عندنا P بدلالة يعني لا كونتيتي اللي كتساوي لنا ناقص 0.05 K زائد 35. دونك شنو قالوا لنا؟ بروميير كيسيون سي كالكول لا روسيت توتال. لا روسيت توتال خدمناها في الحصة الماضية. دو سيت انتربريز سي لو بري دو فونت دو بيان كونسيدير اي. عندنا البري هو 100 هو 20. دونك calcule dans ce cas la valeur du coefficient élasticité، يعني نحسبوا l'élasticité qui est la signification. donc première question نحسبوا la réussite totale وغادي نحسبوا معاه يعني l'élasticité و signification. donc تمرين جوج. première question شنو قالوا لنا؟ عطاونا يعني البي بدلالة اف ديال ك تساوي لنا هي 0.0 هي ناقص 0.05 ك زائد 35. دونك شنو قالوا لنا؟ حسبوا لنا لا روسيت توتال. يعني اولا لا روسيت توتال يعني شنو قلنا؟ لا روسيت توتال كتساوي لنا هي بي في ك. شنو عندنا هنا بي كيساوي لنا هو 25. دونك شنو خاصنا نحسبوا يعني لا كونتيتي. باش نحسبوا لا كونتيتي خاصنا نردو هادي بدلالة لا كونتيتي. دونك البي يساوي لنا 0.05 كونتيتي زائد 35. الا بغينا نردوه لهنا دونك نردو هادي لهنا ونردو هادي لهنا. دونك هي لا كونتيتي 0.05 رديناها لهنا يعني ولات موجبة كتساوي لنا غادي نردوها لهنا تولي سالبة. دونك ناقص بي زائد 35. لا كونتيتي غادي نقسموها على 0.5. دونك هي واحد على هي ناقص بي مقسوم على 0.05 زائد 35 على 0.05. لا كونتيتي نقابل ديالها لا كونتيتي تيكالا هي إلا جينا نحسبوها غادي نلقاو بأن هي هادي على هادي تعطينا هي ناقص 20 بي زائد 700. 35 على 0.5 هي 700. دونك هادي بدلالة اف ديال بي. دونك دابا غادي نحسبو الغوسيت توتال. الغوسيت توتال عندنا البي يساوي 20. لا كونتيتي غادي نعوضو في لا كونتيتي. دونك لا كونتيتي هي 20 ناقص 20. هنا نعوضو هنا هذه هي لا فونكسيون ديال لا كونتيتي. دونك ناقص 20 مضروبة في 20 مضروبة في 20 زائد 700 غادي تعطينا 300. هذه هي لا كونتيتي وهذا هو البري. دونك الغوسيت توتال نيشان الغوسيت توتال شنو هو؟ الغوسيت توتال إيكال هي بي فوا ك كيساوي 20 في 300. ها بي ها ك. دونك 300 20 في 300 كتساوي لنا هي 60,000. دونك هذا هو الكيسيون الاول. شنو قالوا لنا مورا داكشي؟ يحسبوا لنا إلاستيسيتي حتى هي غادي نحسبوها. شنو عندنا؟ دونك إلاستيسيتي العلاقة ديالها هي الإلاستيسيتي ديال الكونتيتي سور البري هو الفاريابل. دونك لا فارياسيون ديال لا كونتيتي على لا فارياسيون ديال البري وهنا كنقلبو عاوتاني. دونك هي البري فوا لا كونتيتي. دونك شنو كتعطينا هادي على هادي غتعطينا هي ناقص 20. علاش هنا الا جينا نديرو يعني هي ليلاستيتي هي الديريفي ديال لا كونتيتي بدلالة بي. الا مشينا لهنا
دونك هي ناقص 20 هذه هي 1. دونك هنا ناقص 20 هذه غتمشي لأنه عدد الديريفي ديال العدد هو 0. دونك هي ناقص 20 فوا البي شحال عندنا هو 20 و لا كونتيتي هو 300. هما راه لقيناهم هنا. لا كونتيتي هو البري. دونك ناقص تعطينا هذه هي ناقص 1.33 إلاستيسيتي. دونك شنو قالوا لنا سيغنيفي. دونك عندنا إلاستيسيتي ديريفي لا فالور ابسولي ديال إلاستيسيتي هي القيمة المطلقة غتولي أكبر من 1 لأنها غتمشي لناقص. دونك si c'est une demande élastique. C'est une demande élastique, l'entreprise aurait intérêt à diminuer le prix de vente pour augmenter باش أننا augmenter la recette totale. La recette totale. فهمتوا؟ دونك خصنا يعني l'entreprise ديالنا a diminué le prix de vente pour augmenter sa recette totale باش augmenter لنا la recette totale. دونك سي شنو عندنا أيضا عندنا سي لو بري دو فاريي البري فاريي 1%. عندنا لا كونتيتي دوموندي varie inversement de 1.33%. عندنا سي لو بري دو فاريي 1%. إلا كان يعني في الحالة ملي كيكون عندنا البري فاريي 1%، لا كونتيتي دوموندي فاريي 1.33 انفيرسومون 1.33%. دونك هذه هي سيغنيفيكاسيون. السؤال الثاني شنو كيقول لنا؟ ها هو السؤال الثاني. سي لونتربريز décide de déduire le prix de vente de biens 12% qui deviendront alors les valeurs de sa recette totale et de coefficient élastique. Donc l'entreprise décide de déduire le prix de vente. Le prix de vente نرجع لنا هو 12%. 12.5%. دونك البري دونك السؤال الثاني البري غيولي لنا 12.5%. دونك هنا في هذه الحالة كنهضروا ريدكسيون دو بري دو فونت ياك. دونك في هذه الحالة غادي نحسبوا ان نوفيل نوفو بري وعندك لو نوفو كونتيتي و لا نوفيل إلاستيسيتي. دونك كيفاش نديرو لها؟ دونك كنحاولوا عندك اولا بروميير سي نوفو عندنا نوفو بري. كيفاش كنحسبوا لو نوفو بري في الحاله؟ دونك هنا ريدكسيون ديال البري دو فونت. دونك البري ما بقالناش هو الاول ولنا 12.5%. خصنا نحسبوا حنا هاد لو نوفو بري عن طريق كيفاش كنحسبوا. كنديروا هي 20 كان عندنا 20 في الحاله ديال الاولانيه هو البري تاع 20 ياك. دونك نديروا 20 ناقص نضربوا 20 مضروبه في 12.5 على 100 لأنه هذه بالآخر بالبورسنتاج وكنقسمو على 100
هي هاد، دونك 20 كنقصو منها هاد 20 مضروبة في 12.5 اللي عطاونا في المية مقسومة على 100. دونك هادي غادي تعطينا هي 20 ناقص جوج، يعني 2.5 كتساوي لنا هي 17.5. هذا هو البخي الجديد، نمشيو نحسبو لو نوفو. الحالة الثانية كنحسبو فيها عندك نوفيل كونتيتي. نوفيل كونتيتي شنو هي لا كونتيتي. شحال كانت عندنا في الاول؟ كانت عندنا هي ناقص 20 بي زائد 700. هذه هي لا كونتيتي. دونك شنو غيتغير هنا؟ تغير لنا البخي. دونك هي ناقص لا كونتيتي هي ناقص 20 بي زائد 700. دونك لا كونتيتي كتساوي لنا ناقص 20 مضروبة البخي الجديد. شحال لقينا فيه؟ ها هو هنا دابا اللي حسبنا هو 17.5. دونك غادي نعوضو بصفر 17.5 زائد 700. شحال كتساويني لا كونتيتي في هاد الحالة؟ هي 350. هي لا كونتيتي. اخر حاجة كنحسبو نوفيل إلاستيسيتي. عن طريق دونك هي إلاستيسيتي ديال الكونتيتي سيغ البخي تساوي لنا الديغيفي ديال لا كونتيتي بدلالة البخي اللي هي مضروبة في بي على كا. دونك إلاستيسيتي ديال الكونتيتي سيغ البخي كيساوي لنا هادي على هادي. دونك كنهضرو على الجديدة. دونك كتعطينا هي ناقص 20. هادي الديغيفي ديالها بدلالة بي. دونك كتبقى لنا هادي خلاصها تمشي. هادي بي تعطينا هي 1. دونك هي ناقص 20. ناقص 20 مضروبة في البخي. البخي شحال لقينا في الأول؟ هي 17.5. دونك هو 17.5 مقسومة على لا كونتيتي هي 350. دونك هادي إلا حسبناها غادي تلقاو تساوي لنا ناقص 1. هي لاستيسيتي. اخر حاجة غنحسبو نوفيل غوسيت توتال. غوسيت توتال. اوكي غوسيت توتال كتساوي لنا هي البخي في لا كونتيتي. دونك كتساوي لنا هي 17.5 مضروبة في 350. دونك شحال كتساوي لنا؟ 17.5 في 350 غتعطينا هي 6125. هذه هي نوفيل غوسيت توتال. دونك ابخي يعني في الحالة ابخي عندنا ابخي avoir diminué le prix de vente l'entreprise شنو غدير a pu augmenter sa recette totale. Après avoir diminué le prix de vente, l'entreprise a augmenté sa recette totale. Donc d'abord la question 3. شنو كتقول لنا؟ question 3 on a هادي. Donc l'entreprise peut-il encore augmenter sa recette totale? Justifiez votre réponse. L'entreprise peut-il encore augmenter sa recette totale? يعني غدير لنا l'augmentation ديال الrecette totale. Justifiez votre réponse. عندنا دونك هنا غادي نهضروا على l'optimalité au prix de vente de l'entreprise. يعني l'optimalité de prix de vente de l'entreprise.
Donc, l'optimalité de prix de vente de l'entreprise, nous avons obtenu une élasticité. يعني عندنا élasticité كتساوي لنا هي الواحد، وحنا فين حسبناها، يعني القيمة المطلقة ديالها كتساوي لنا هي واحد. دون سو كا عندنا لا غوسيت مارجينال، هادي راه غوسيت مارجينال اللي هي اي نول. شنو هي نول؟ هي كتساوي صفر. دونك لا غوسيت مارجينال كتساوي لنا صفر. علاش؟ باغ كونسيكونس لا غوسيت توتال اي ماكسيمال. يعني هادي راه كاينه في الدرس، انا غادي نرجع ليها كاع. دونك ها هي. دونك عندنا الغوسيت مارجينال، الغوسيت توتال، الغوسيت بدلالة الكونتيتي. دونك هذا الاخر هو ديال هادي هو ديال الغوسيت توتال. دونك هذه هي الغوسيت توتال. ملي كتكون عندنا هنا ماكسيمال، يعني وصلت للحد ديالها ماكسيمال، شنو عندنا في الاخر؟ عندنا لا غوسيت مارجينال كتساوي لنا صفر. هنا كتساوي صفر. دونك لا غوسيت مارجينال ملي لا غوسيت توتال ملي كتكون ماكسيمال، لا غوسيت موين في المقابل ديالها كتساوي لنا صفر. هذه في الحالة ديال القيمة المطلقة ديال ليلاستيسيتي كتساوي لنا واحد. كتساوي لنا واحد. دونك ليلاستيسيتي كتساوي واحد. غوسيت توتال كتساوي لنا ماكسيمال، والغوسيت مارجينال كتساوي لنا صفر. دونك هذه غير ملاحظة يعني راه كاينة في الدرس. دونك باغ كونسيكونس اي ماكسيمال، هذه كتكون عندنا ماكسيمال. دابا اون نوفي شنو غنطبقو هنا؟ اون نوفي دابخي لا غولاسيون ديال من لا غولاسيون دامورسو روبنسون. خدناها في السؤال في التمرين اللي قبل. دامورسو روبنسون هذه لا غولاسيون دامورسو روبنسون شنو كتقول لنا؟ كتكون عندنا غوسيت مارجينال سيدي كتساوي لنا هي الغوسيت موين عامل لواحد. غوسيت مارجينال غوسيت موين راه كتساوي حتى هي بخي، يعني بي. غوسيت موين واحد ناقص ليلاستيسيتي على القيمة المطلقة ديال ليلاستيسيتي. دونك شنو قلنا هادي؟ دونك هي البي عامل لواحد ناقص واحد الاستيسيتي ديال بي. باش ما تلقاوش مثلا غوسيت مارجينال وتقولوا راه غالطه، لا، الغوسيت مارجينال راه كتساوي لنا هي غوسيت موين كتساوي لنا هي البي، هي البخي. دونك بامكاننا نعوضوها بالغوسيت موين ولا بالبخي. دونك شنو كتساوي لنا هنا؟ غادي نعوضو بالقيمه يعني ديال الاخر. البخي هو 17.5 هو اللي لقينا، يعني نوفيل بخي عامل لواحد ناقص واحد على شحال عندنا في الاخر؟ عندنا ناقص واحد، يعني بالقيمة يعني بالقيمة المطلقة ديالو يولي واحد. دونك شحال هنا؟ واحد على واحد واحد ناقص واحد، دونك صفر. عندنا اخر جملة يعني عندنا هنا. دونك عندنا لو بخي ديال بي تيكال 17.5 مالو اي دونك لو بري دو فونت اوبتيمال. يعني في هذه الحالة كنهضروا على لوبتيمال، يعني ملي كنلقاو صفر. دونك دونك ان بري دو فونت اسمحوا لي على هاد البارتيا. ان بري دو فونت اوبتيمال في التمرين السابق، التمرين الاول ديال الفونكسيون ديال الدوموند، هضرنا يعني ملي كتكون عندنا البخي كبر من ملي كيكون عندنا الغوسيت مارجينال كبر من واحد، يعني كنهضروا على خص لونتربريز دير لنا لاخر ديميني لانه البخي ماشي اوبتيمال. في هذه الحاله يعني كيساوي لنا صفر. دونك البري دو فونت اوبتيمال بور لونتربريز. دونك الى هنا يعني نكون سالينا التمرين ديالنا. في التمرين الجاي ان شاء الله نحاول نخدموا حالة خاصة. وتحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.